السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم النهاردة فيديو جديد ووصفة جديدة، وهنعمل مع بعض تورتة. نعمل تورتة بسيطة وسهلة كده زي ما انتوا شايفين. هنعمل تورتة الفريرو روشيه. هنعملها بطريقة بسيطة وسهلة، بس مش اقتصادية قوي. تمام. بس فعلا طعمها حكاية وشكلها كمان حكاية. وبسيطة جدا للمبتدئين. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. اول حاجه يا حبايبي، معايا نص كيلو من دقيق الاسبونج الشوكولاته. هنزل عليهم بست بيضات بدرجه حراره الغرفه، وعليهم رشه ملح ورشه فانيليا. كمان هنزل بنص كوبايه من الميه البارده. ميه بارده من الحنفيه، مش ساقعه ولا اي حاجه. وهنزل كمان بمعلقه كبيره من الخل الابيض. وابتدي ان انا اضرب كده بالمضرب الكهربائي زي ما انتم شايفين لمده حوالي من 10 ل 11 دقيقه. خلاص. لغايه لما احس ان القوام تقل معايا، وبحس كده ان القوام بتاعي فيه مطه كده. تمام. طبعا لازم اكون مسخنه الفرن الاول على درجه حراره 180 قبل ما بشتغل في الكيكه بتاعتي خالص. زي ما انتوا شايفين كده، ده القوام اللي احنا عايزين نوصل له. خلاص. هو المفروض القوام يكون كده زي ما انتوا شايفين. هنجيب بقى صينيه وهنبطنها الاول بماده دهنيه، وبعد كده هنحط في القاع ورقه من الزبده. تمام. وبعد كده بنزل بالخليط بتاعي وبدخله الفرن على درجه حراره 180 درجه. وده شكل الكيكة بتاعتنا او التورتية بتاعتنا بعد حوالي نص ساعة. هي استوت معايا بعد نص ساعة، بس طبعا بيختلف من الفرن الاخر. ممكن ان هي تحتاج اكتر من نص ساعة، ممكن تحتاج كمان زيادة 5 دقايق. بس اهم حاجة ان احنا مش بنفتح عليها الفرن خالص قبل نص ساعة. تمام، علشان ما تهبطش معاكي الكيكة بتاعتك. خلاص. وطبعا لازم الفرن يكون ساخن مسبقا. بعد كده اهم حاجة لازم تسيبي الكيك بتاعك لغاية لما يبرد خالص. ويفضل طبعا ان انت تستخدميه تاني يوم او تشتغلي فيه وتقسميه تاني يوم علشان ما يفرولش معاكي. يعني انا بغلفه بالاسترتش وبسيبه على رخامة المطبخ لتاني يوم او في التلاجة. بعد كده هنجيب القواعد الكرتون، موجودة طبعا ومتوفرة في محلات خامات ومستلزمات الحلويات. وهنجيب كمان قطعة كده أو جزء من الكريمة. وهنثبت بيه الكيك بتاعنا في الأول علشان ما يتحركش معانا. وطبعا لازم اسقي الكيك بتاعي بخليط التسقية، عبارة عن مية بسكر. مية عادية جدا من الحنفية، بندوب معاها معلقة من السكر وبنسقي بيه الكيك بتاعنا. مفيش اي مشكلة. بعد كده نزلت بالكريمة بتاعتنا، دي كريمة لباني انا ضربتها بمية ساقعة جدا شبه متلجة. وكمان ضفت ليها نص كوباية من السكر البودر. وبسكوت اللي هو الفريسكا، كسرته كده قطع صغيرة وحطيته قلبته مع الكريمة علشان نحس بالفريروشيه. تمام كده. طبعا طعمها حكاية جدا. الخليط ده كله كده مع بعضه حلو جدا. تقدري تستخدمي كريم شانتيه لو انتي بتفضلي، مفيش مشكلة. ولكن الكريمة اللباني بتكون أطعم وأحلى وأغنى من الكريم شانتيه. وبعد كده زي ما انتوا شايفين بحاول ان انا اسويه بالسكرابر، اسوي الكريمه بتاعتي بالسكرابر. انا عايزه التورتيه بتاعتي تكون متساويه جدا، والكريمه بتاعتي يكون شكلها حلو. بعد ما سويت التورتيه بتاعتي بشكل كويس كده، سويت الكريمه بشكل كويس ومتناسق، هبتدي ان انا اجيب ورق الفاكيوم. ده شريط فاكيوم بيتباع في محلات خامات ومستلزمات الحلويات. طبعا بيتباع باشكال والوان كتيره، بس انا علشان دي تورته شوكولاته وكده فجبت لونه بني علشان يكون مناسب اكتر. بعد كده زي ما انتوا شايفين هبتدي اوزع على وش التورتيه بتاعتي شرائح كده من البندق. انا كسرت البندق قسمت نصين. وبعد كده اي نوع شوكولاته انتي بتفضليه بتسيحيه، تعملي له حمام بخار، وبتبتدي ان انتي توزعيه بشكل كويس على سطح التورتيه بتاعتك. وبس كده. كده التورتيه بتاعتنا خلصت، وكمان الفيديو بتاعنا خلص. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وصفة النهاردة تكون عجبتكم، تكون بسيطة وسهلة عليكم. اشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.